حالكم يا حلوين؟ طالعة أنا ولين، وأنا ولين. هي أغنية. مساء الخير يا حلوين، كيف حالكم؟ إن شاء الله كويسين. طالعة أنا ولين. وين وين عزمتيني؟ وين ما بدك تعالي يلا. شايفين فوائد يكون عندكم بنت كبيرة شطورة أمورة، بس بتخليني أنا أسوق. كان نفسي إنه تمشون. بعزمك. موافقة. يلا بسم الله ننطلق. كيف حالكم؟ طمنوني عنكم. هذا الفلتر مخرب الدنيا، طالع منظري مثل ال aliens. بسم الله. so يا جماعة وصلنا وجهتنا، محل ما لين عزمتني على السوبر ماركت. يعني الموضوع كان المفروض يكون أعمق من هيك، محل أحلى من هيك، بس خلص جينا على بكم أشياء زاكية ملهاش. جربت الكنزة، مو معقول عن جد شو مبدعين. في هذا ال flavor، في كمان ال flavor لونه purple اللي هو بطعم قولوا معي العنب اظن، grapes او توت شيء زي هيك. هلا مش عم بلاقيه شكله خالص بالسوبر ماركت هون، بس كمان الرمان ممتاز. فبحكي يعني عن جد ابدعوا، صاروا زمان يعني قديش كانت الخيارات محدوده بس ب three flavors. هلا مع الشركات الجديده اللي طلعت بعد المقاطعه الخيارات بتكون مش محدوده، كله زاكي عن جد. طبعا لين بدها تجيب لي شيء، بتقولي هذا زمان كنت تجيبي لي اياه وانت صغيره، شيء اسمه Pop Tarts. Pop Tarts، مش عارفه كاني مغفله انا ولا لا. ليش؟ اشوف. They're so good على فكرة، هم عبارة عن هيك قلب. شيء ملوش داعي. لا شيء كثير زاكي، هلا رح اجيب منه. بالله عليكي كانوا زكيين؟ والله كانوا زاكيين، انت شو بدك؟ طب يلا، شايفين احلام الطفوله. يلا نشوف ايش. كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ guys اليوم وصلتني طلبية شين وكثير متحمسة لانه كثير فيها اشياء حلوة هاي الطلبية، واصلا هي كثير كبيرة. طلعوا ال box يعني مليان اصلا، متفزر الا ربع. وهاي الطلبية بحب احكي لكم انه رح يكون فيها اشياء شريتها انا ل event عندي اياه بشهر امتى؟ 6. ال event كتير مهم وكتير متحمسة لانه حيكون في إلي يعني دور كبير فيه، فحفرجيكم كل اشي جبته ونعمل له unboxing مع بعض. رح احط ال box تاعته هون هيك جنبي، نعمل له unboxing مع بعض. okay let's start. اول اشي هاد، I'm so excited guys. الحمد لله هاي الطلبية ما طولت، توقعت انها تطول مشان عجقة العيد وهيك، بس بالعكس اجت كثير بسرعة. فانا متذكرة كل اشي وصيته، ان شاء الله انه يطلعوا زي ما انا بدي اياهم. okay اول اشي هذا الاشي، بس ايش هذا الاشي؟ cause I forgot، بمزح، ثلاث ناس ايش جايبة. okay جبت اول شي هيدا ال overhaul، كتير حلو لونه بيج. هذا هاشم by the way. okay هذا ال overalls، okay لونه بيج زي هيك من فوق بيجي، شايفين كيف؟ وبيجي من تحت بنطلون ولونه بيج. okay هاد من اهم القطع، لانه هاد ان شاء الله يعني اذا حسيت انه هيك ظابط على الثيم اللي انا عندي اياه راح البسه على ال event تبعي. فانا ما بدي افرجيكم اياه كثير، يعني خلص انه هيك على السريع المنيح. المهم جبت لكم اشياء كثير حلوه في هاي الطلبيه. هات guys، جبت هذا الفستان، it's black يعني لونه اسود و simple، بس في photoshoot في بالي كثير نفسي اعمله، اللي هو بيكون في backdrop ابيض وراي وفي كرسي اسود وهيك انه بيتصوروا صور هيك formal بس حلوة بنفس الوقت. فجبت هذا الفستان. okay it's basically زي هيك، شايفين كيف؟ فيه هيك شوية V cut من قدام بس مش كتير انه غميقة، ومن تحت it's just like طوله الطول الفرنسي، يعني فاهمين كيف؟ يعني مو كتير طويل ولا انه كتير قصير، جاي هيك mid mid وين، يعني مش عارفة كيف، بس انه طوله طول فرنسي هيك بسموه. المهم فجبته. and I really really كتير نفسي اعمل فيه ال photoshoot، لانه كتير حسيته، اسمعوا، elegant بطريقة مو طبيعيه. Plus غير هيك انه في له هدول هيك ال shoulders طالعين لبرا، بارزين لبرا، وهذا الاشي كتير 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 بيلبق لي. فمتحمسه اني اعمل هذا ال photoshoot قريبا، ترقبوه، رح نعمله. بركي عملناه، بتعرفوا هذا ال weekend عم بفكر، لانه كنت بستنى الطلبيه توصل. بقولكم ما كنت اتوقع توصل هالقد بسرعه، ف لساتني ما قررت. جبت كمان هذا للجامعة، هذا قميص ازرق كثير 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 حبيته. شوفوا، على فكرة هاي it's a new brand على SHEIN، اسمها هيك انوستا، انوستا، I don't know، المهم هيك اسمها. بس عندهم قمصان عليها هيك details كتير حلوة. شوفوا هذا، it's baby blue ونص كم، I love it. طلعوا شو عليه، like little crystals، that's so cool. طلعوا قد ايه حلوة، بسطل بسطل بسطل. شايفين هدولا عليه، وال quality تاعه كتير كتير حلوة، I love it. يعني عن جد عن جد حبيته، it's very very nice. واهم اشي ال crystals اللي عليه، لانه عن جد حلوين. I love this، wow، حبيت. فهذا القميص جبته صراحة هيك يوميات جامعة، روح اطلع مع صحباتي، مع البنات، هيك بحس انه it's very cool. حتى تطلعوا ال buttons تاعونه لونهم هيك زي لون ال crystals، ف it's very cool and it's very nice، حبيته. جبت واحد تاني، استنوا اشوف لتحت شوي. Okay guys، جبت كمان هدول ال earrings، جبت two sets. هم بينباعوا كل set لحال اتوقع، لانه يعني المفروض ينلبسوا على دان وحده، بس انا جبت two sets just in case. فرجيكم اياهم واحد واحد لانه عن جد حلوين. اول اشي هدول gold plated، يعني مطليين بالذهب. فهذا الاشي على فكرة جديد على SHEIN. بس تشتروا اكسسوارز دوروا يا اما يكونوا stainless steel يا اما مطليين في الذهب مشان لونهم ما يتغير. فهيك شوفوا هذا، it's like hoops هيك لونه ازرق، وفي هذا small hoop لونه زهر، that's so cute. شوفوا كمان في هذا stud يعني، وفي كمان hoops تانيين كتير، يعني في انواع. في هاي شايفينها، it's like a crystal. وهاي هاي كتير حبيتها، مثل هيك قلب حب زهري، في هون هيك مثل يعني crystals عليه، كتير حلو. واكتر اشي حبيته هو هاد، هاد an earring زي هيك، بس انه بزبط احطه فوق هون، فاهمين كيف؟ لاني انا ما عندي خزقه هون، بس عندي تنتين، واحدة هون واحدة هون. فاحيانا بحب ال earrings اللي فوق هون، بس انه انا ما بدي اعمل لهم خزقه، فحبيت فكرتهم. فجبت اثنين للدانتين عشان استفيد انه منهم يعني وهيك. ف I love it so much. والحلو ايش كمان؟ انهم gold plated، فابدا ابدا لونهم ما بيروح. المهم جبت كمان هاد الحزام. هذا الحزام جبته كمان لل event تبع بشهر 6 مع ال overalls البيج اللي فرجيتكم اياهم، بس كتير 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 حبيته، وحلو انه هيك stretchy، بس يعني بيطلع حلو ومرتب على اللبسة. اللبسة رح تكون كتير حلوة عن جد، عن جد رح تكون كتير حلوة. فأنا بحاول إني إيش ما أحرقها عليكم مشان تضلكم متحمسين تشوفوها.